عبد الفتاح أحمد رباع الشحي. طبعا أنا من محافظة مسندم خصب. عندي مكتب سياحة. بدأت بالعمل السياحي هذا من سنة 2001. طبعا بديت بسفينة واحدة وبذلت جهد لأن وكان عندي طموح أن أخلي مكتب سياحة تابع لي وأفضل مكتب على مستوى السلطنة. ولله الحمد نلت المراد بحكم الله سبحانه وتعالى. والحين طبعا كل سنة أزيد سفينة مع السفينة الثالثة والرابعة والخامسة. طبعا الخمس لانشات اللي عندي كلها لانشات شبه تقليدية خشبية تقليدية. قلت أنا لازم أتميز أيضا وأطور الخدمات عندي، فارتأيت أن أنا أبني هذه السفينة. طولها طبعا 115 قدم 37 متر، مكونة من 6 غرف نوم، كل غرفة بحمامها. طبعا احنا الشركة الوحيدة اللي تعد الرحلات البحرية هذه طويلة المدى على 3 أيام أو 4 أيام، وفي رحلات نعدها لمدة 6 أيام. 6 أيام هذه من مسندم خصب إلى محافظة مسقط، طبعا مرورا بالقرى النائية في البحر، ونمر على شناص والصنعاء، زائد ننهي رحلة في مسقط. طبعا البوت هذا اسمه رباع. أنا أثناء ما بغيت أبني البوت، أبني السفينة هذه، عملتها بسكرت يعني بالكتمان. أيضا بغيت أعملها مفاجأة للفاميلي العائلة. رباع اسم جدي. طبعا اليخت هذا كل زاوية باليخت هذا من تصميمي. مدة فترة بناؤه كانت سنة كاملة، وشركتين اللي اشتغلوا فيه، الشركة اللي صنعت اليخت وبنته وحطت في الاكسسوارز كلها كل الاشياء. ايضا جبنا شركه ثانيه من الهند مع عمالها والخشب، فهي اللي اضافت اللمسات الخشبيه فيه زائد النقوش. الحمد لله رب العالمين، اصبح افضل سفينه في مسندم، وايضا اجمل سفينه على مستوى، اقدر اقول على مستوى السلطنه، لان نوعيه الديكوريشن او التصميم نادر منه ما موجود في السلطنة بشكل عام. يخت سياحي بالتصميم التقليدي، يعني جمعت فيه الحديث والقديم. والحمد لله رب العالمين بفضل الله سبحانه وتعالى. حزنا على سنة 2015 طبعا حزنا على جائزة الرؤية. و2016 صنفنا من شركة في لندن اسمها لاكشري ترافل جايد، صنفنا لأفضل من أفضل 5 شركات حول العالم. فرحنا، كنت موجود بلندن بحفل التكريم. و2017 ايضا في شركه بالخليج اسمها هوسبيتاليتي ميدل ايست، ايضا صنفت شركتنا من افضل 5 شركات بالشرق الاوسط. وطبعا حزنا على الجائزه الفضيه. الجائزه الذهبيه اخذتها شركه دناتا، اللي هي افخم او اكبر شركه بالامارات. فلله الحمد والمنه، والحمد لله رب العالمين.